لا تلوح الأيدان عندما تتحدث ولا تمسها لأن يعتبر هذا غير مهذب في ثقافة فيتنامية. هاي السلام عليكم، كيف حالكم؟ أنا ليلى، أنا من فيتنام وأتحدث لغة عربية فصحى. عندما تفكرون في دول شرق آسيا فيفكرون معظمكم في الناس الذين يمتلكون أجساد صغيرة مثل أطفال مع عيون صغيرة مثل أنا ويستخدمون الأيدان في تناول الطعام، أليس كذلك؟ هل سبق لك تسألت لماذا نستخدم الأيدان في تناول الطعام وليس أيدينا مثل الدول العربية ولا شوكة وسكين مثل الدول الغربية؟ اليوم في هذا الفيديو سأشرح لكم لماذا. وفقا للباحثين ظهرت الأيدان لتناول الطعام أول مرة في دول التي تزرع الأرز الرطب مثل فيتنام. الاختلاف بين الأرز الرطب والأرز الجاف مثل القمح أن حقول الأرز الرطب فيغمرها المياه دائما فتبدو مخلة دائما، فكما تعرفون عمل المزارعين طول حياتهم على الحقول فحتى يتناولون الغداء على الحقول أيضا، فهذا جعل أيديهم ولو حتى حاولوا تنظيفها فما زالت كثيرة من الطين. وأيضا الحياة الصعبة ونقص الطعام تجعل الشعب الفيتنامي معتادا على تقطيع الطعام إلى قطع صغيرة حتى يكون سهلا في توزيع الطعام على كل فرد في الأسرة، فهذا جعلهم يفكرون في وسيلة أخرى لتناول الطعام أسهل وأكثر نظافة. فهناك حيوان مألوف ومعروف جدا في حضارات الأرز الرطب خاصة في فيتنام هو اللقلق. اللقلق هو نوع من الطائر له منقار طويل فيبحث طعام على الأنهار والحقول، فيستخدم منقاره الطويل لالتقاط الطعام من الماء. فهذه صورة أعطت للمزارعين الفيتناميين القدماء فكرة استخدام 2 من عصا لتناول الطعام. وهناك أيضا شجرة تنمو في كل مكان في الريف في فيتنام هو الخيزران. كان يستخدم الفيتناميون الخيزران في الكثير من الأنشطة في حياتهم اليومية، فتم صنع الأيدان من الخيزران. فمنذ ذلك الوقت ظهرت الأيدان على مائدة الوجبات للعائلات الفيتنامية. واليوم يتم صنع الأيدان من كثير من المواد مختلفة مثل خشب والمعادن، ولكن الأيدان من الخيزران ما زالت تستخدم كثيرا بشكل شائع وأصبح نموذجية للمطبخ الفيتنامي. هناك كثير من الطرق لإمساك الأيدان في تناول الطعام مثل هذا أو هذا. بالنسبة لي أستخدم هكذا. حقيقة عندما كنت صغيرة أعطتني أمي الأيدان فطلبت مني أن أتناول الطعام بها دون تعليمني كيفية إمساكها، فكنت أستخدمها يعني بطريقة غريزة، يعني كأنني ولدت وتعرفت. حقيقة فيتنام دولة مع الكثير من القواعد، فحتى استخدام الأيدان في تناول الطعام أيضا له الكثير من القواعد. مثلا قبل تناول الطعام سيقيس الفيتناميون الأيدان لاختيار الأيدان المتساوية. لا يسمح لك باستخدام زوج من الأيدان الذي يكون واحد طويل وآخر قصير، يجب أن يكون 2 متساويين. هذا لأن كان يتم صنع الأيدان يدويا فلذلك طولها غير متساوي، ولكن الآن يتم صنع الأيدان بآلات فيكون طولها متساوي 100%، فلا نحتاج أن نقيس الأيدان قبل تناول الطعام. عند وضع الزوج من الأيدان على صينية يجب أن تضعها بتساوي، يعني ليس أحدها إلى الخلف والآخر إلى الأمام. العود له نهاية صغيرة ونهاية كبيرة، فيجب أن تستخدم النهاية الصغيرة لتناول الطعام وليس نهاية كبيرة. لو أكلت بنهاية كبيرة سيضربك كبار السن على يدك. مع ذلك عندما تريد إعطاء الطعام للآخرين فلا بد أن تستخدم الجزء الكبير من الأيدان لالتقاط الطعام ووضعها على وعاء الآخرين، لأن هذا الجزء نظيف ولم تأكل به. وأيضا لا تلوح الأيدان عندما تتحدث ولا تمسها لأن يعتبر هذا غير مهذب في ثقافة فيتنامية.
عندما التقاط طعام يجب عليك اختيار قطعة الطعام الأقرب إليك أو في الجزء العلوي، ولا تحاول أن تبحث عن القطعة الجيدة، لأن هذا سيعتبر أنانيا فغير محترم للآخرين. أيضا عندما تتناول طعام يجب أن تنتبه بعدم ترك أيديك تلمس بقية الطعام في الطبق. وأيضا كما قلت في فيديو عن 10 أشياء يجب أن لا تفعلها في فيتنام: لا تقرأ الأيدان معا، ولا تقرأ الأيدان مع الأوية، لأن يعتقد الفيتناميون أن هذا الصوت سيدعو الأشباح الجائعة إلى المنزل. وأخيرا لا تضع الأيدان في الوعاء بشكل عمودي، لأننا نفعل ذلك فقط في الجنازات. قد تجدون هذه القواعد جدا متعبة ومزعجة، أليس كذلك؟ ولكنها جزء من ثقافة فيتنامية، فهذا ما جعل الفيتناميين يتناولون الطعام بهدوء وببطء، لأن في ثقافة فيتنامية تناولون الطعام ليس فقط لملء معدتك، بل ليظهر مستواك الأدبي. أمل أن هذا الفيديو سيفيدك فلا يخيفك عندما تناول طعام مع أسرة فيتنامية. شكرا جزيلا على مشاهدة الفيديو. أعرف أن هناك الكثير من الخيارات للفيديوهات على يوتيوب، ولكن اخترتم هذا الفيديو وأشكركم شكرا جزيلا. إلى اللقاء في فيديوهات أخرى، فسأقدم لكم المزيد عن دولة فيتنام وحياتي في فيتنام. شكرا ومع السلامة. مع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.